كيف يعصى الإله؟ أم كيف يجحده الجاحد؟ وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد، ولله في كل تحريكة وتسكينة في الورى شاهد. أينسى البحر ما طلع النهار وكأس الشوق مترعة تدار؟ أينسى البحر لؤلؤه العذارى وقد شهدت لدرته البحار؟ الغيص في حلم تبدى كبنت الشمس إذ كبر النهار. رآها كالعروس وقد تجلت وزاد السحر إذ رفع الستار. البحر من خوف عليها فلا شر يصيب ولا إسار. وحفت حولها الأصداف جندا وملكها لعزتها المحار. فباتت تزدهي بالحسن حتى أحبت نفسها والعشق نار. رآها الغيص فامتلكت هواه وطار النوم واشتد البوار. دعاه البحر في سحر إليه وضاقت في رحابتها الديار. فشد العزم مرتجيا نواله ولم يشغله عن عزم صغار. وودع أهله سعيا إليها وأحلام الشباب به تثار. ومناهم بنجم السعد يأتي على قرب وينسكب النضار. ولوح باليدين إلى صحاب ودمع العين من وله سعار. مضى في البحر مأخوذا بسحر فدرته لها في القلب دار. إلى الأعماق
إلى الأعماق غذت الطرف طرا، ونوخذة السفينة كم يحار. يقلب طرفه بالغيص سهما، براه الشوق وانكشف الستار. تلهف غيصه فالدمع يجري من الأفراح يبعثها انتصار. ونادى بالرئيس: هنا توقف، كأن القلب بوصلة منار. هنا العذراء تغفو في أمان، هنا طاب المغاص فلا نحار. فأدلى السيب بالغواص يجري إلى الأعماق ما فيه اصطبار. رأى الأصداف، رأى الأصداف مثل الزرع يغشى، ولكن هل لضرته استثار؟ يقلب في حنايا القاع طرفا، فما أجدى وللصدف انتشار. سما بالسيب عاد إليه روح، فعاد إليه بالروح اقتدار. ففتش عن هواه بكل ركن، ولم يشغله عن أمل دوار. ولم يصرفه عن أمل عدو، ومن قرش ومن لخم حصار. فلاحت درة الغواص تهفو إلى لقياه، وابتهج النهار. فهب يحوزها من بعد صبر، وكان لأهله عرس يدار. فمن يا درة الغواص سوى محار البحر في خطر يزار؟ ومن أعطى الضعيف الرخو صنعا، فأهدى لؤلؤا فخبى النضار. أضاءت درتي وزهت وقالت، وكان لها مع القول ازدهار: هو الرحمن آيته تجلت، وقام بها على الضعف المحار.